بدك تلعبي مثل كل الناس؟ ايه مثل كل الناس. هلا نحن ناس عاديين؟ يا ربي، ايه شو فيها، ولا مرة طلعنا لعبنا مثل باقي الناس. لنشوف. رح ننبسط، خلينا نروح. بدك يانا نروح على الحديقة؟ يا ربي دخيلك، خدني لوين ما بدك، ما بتفرق. حنروح شي يوم. قربت نهايتك يا فرهاد، وراح ارتاح منك. Sersevim beni, deli dolu sevgilim. Kor gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme, uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. بحبك كتير. عن جد بحبك. راسي عم يوجعني شوي. لا تشكيلي، ببكيلك. انت عن جد مغرور تماما مثل اللي بالغنية. تصرفاتك كلها بتدل على انك شايف حالك وما في حدا قدك بالدنيا كلياتها. شو بدي اعمل فيك انا؟ بتخليني جيب قهوة؟ قوم جيبها، بسمح لك. نعم. في كمين، انسحبوا، انسحبوا بسرعة. شو هاد؟ شو عم بيصير؟ مين هدول؟ يلا بلشوا تنظيف. فيكن تبلشوا تنظيف؟ لا تقلق سيد أزاد، صحيح جهاز صغير بس مفعوله قوي، ما حدا بيقدر يلاقيه. حتى رح تسمع صوت النفس تبعه. هذا الحكي مزبوط. كله بسبب أصلي. بلشت تلعب معنا وتسحب مني فرهاد شوي شوي لصفها. شو رايك نقضي عليها؟ لا تاكل همها، انت بس امور. معناها جيب لي راس أصلي لعندي بأسرع وقت. بدي وكلك بمهمة يا بنتي. أصلي واقعة بخطر كتير كبير، ويمكن فرهاد كمان، لهيك جهزي حالك وتعي معي لخبرك الموضوع. خلصنا تنظيف بابا. برافو عليكي يا بنتي. بشوفك. حابة تعرفي القصة الحقيقية ورا موتها لأمك؟ تعزية إلك مرة تانية. ما سألتني كيف بشربها، بشربها سادة أو وسط أو حلوة كتير. بصراحة أنا ما عملت هاي القهوة هيك شغل مزاج، أنا بشربها سادة، بتصحصح وبتعبي الراس. أنت لهلأ ما بتعرف عني شي بنوب. روحي عدي مكانك، حاولي تنامي شوي، أنت دايخة أصلا. يلا. أنا لا دايخة ولا شي، بس حاسة قلبي هو اللي دايخ. طيب فيني أقول لك شغلة؟ أنت بتبيني كتير سيئة بس تسكري. عن جد عم أحكي. بالله عن جد عم تحكي؟ شو شفت مني؟ ايه مزبوط، شفتني مرة، تذكرت وقتها استغليت الفرصة. شو هاد؟ رح يخف الوجع. قوم. شو رح تعمل؟ لك شو عم تعمل؟ أوه. الثلج رح يخليك تصحصحي. أوف، تجمدت تجمدت. ما رح يصير لك شيء. تجمد راسي فرهاد، باردة كتير. خلص بعد شوي بتدفي، طولي بالك. طيب صرت منيحة وصحصحت خلص. وقفي شوي أصلي، وقفي. أوف. أنا هون جنبك وفي حطب رح ندفيكي. يا الله، خلص برد كل جسمي، بكفي إيمون. أوف. ليكني فتحت عيوني، شفت؟ شكرا إلك. أنا ما عملت شيء. أوف. خلص هيك بكفي، أنا شو عملت لك؟ ليش عم تعذبني؟ خليها شوي تانية شبي. أوف. ظاهر أنت اللي سكران مو أنا. أنا خلص انتهيت. مين بده يكون؟ مين بده يكون؟ مين بده يكون؟ مين؟ أنا انتهيت، أنا انتهيت. فكر يا جنيد، فكر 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 يا جنيد، فكر. كمان هي المرة ما نجحت يا جنيد، لك ما قدرت تحلها يا جبان. فرهاد، قولي لي شو بدك؟ بتعرف يا ريت لو نبقى هون لحالنا وما نروح أبدا، نضل عايشين هون كل العمر. يا ريت لو أقدر عانقك وشدك وقلك قديش أنا بحاجتك، وننام هيك مثل العصافير. بس علاقتنا بتخرب وقت تفوت العالم بيناتنا. انت مانك بشع ابدا، انت بس اطلعت على المراية الخطأ مو اكتر. طلع فيني، بدي اقول لك شغلة، من اليوم ورايح رح تطلع فيني وبس. انا مستحيل اني خليك تكون بشع بنوم. خال، خالي، خالي شو عم تساوي؟ خالي بحلف لك انه الخطة كانت ماشية تمام. لا بترجاك. وبعدين اجى كم رجال، انا كنت قايل لك انه بس في واحد. لا خال بترجاك لا تقوصني. وبعدين بلشوا يطلعوا، بحلف لك انه ما كان ذنبي، اعطيني بس فرصة واحدة لاثبت لك هالشيء. خال بترجاك توقف. لا خلص خلص، بوعدك بوعدك رح اجيب لك راس اصلي على طبق من ذهب، بوعدك بهالشيء. لا لا. يا ربي شو هالكابوس، يا ربي دخيلك شو هالكابوس، يا ربي دخيلك.